بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برضو بنستكمل الانجينيرنج ايكونومي في نمبر 6 باوربوينت. هنتعرض بمشيئة الله للدبل ديكلايننج بالانس والموديفايد اكريديتد كوست ريكفري سيستم MACRS. اتكلمنا عن الستريت لاين ديبريشيشن، ان احنا بناخد القيمة عند البداية بوك فاليو في اعلى قيمته عند التي بيساوي صفر، ونطرح قيمة السالفج ونقسم على الديوريشن ان، فبيطلع لنا ميل خط مستقيم. واتكلمنا في المرة اللي فاتت عن الاسيد 900 والسالفج كان 70، قلنا 900 ناقص 70 830، قسمنا على 5 بقى ده الميل اللي احنا كل شوية طلع 166، كل مرة نطرحه وطلع الشكل بتاعنا بهذا الشكل، ان الدروب عاملة زي السلالم، الجوينج سنة والرايز 166. في طريقة تانية بيسموها DDBD اللي هي الدبل ديكلايننج بالانس ديبريشيشن. دبل على اساس انها تبقى دبل للسمبل اللي فاتت في المره اللي فاتت، يعني باخد الميل بتاع الطريقه اللي فاتت وبدبله اضربه في 2، بس بحسبه كبرسنتج. نشوف مع حضراتكم مثال. بيقول لك assets purchase price، اشترى assets اساس ب$1000. السالفج برايس التكيين بتاعه والتخريد $200 على 5 سنين. احسب لنا estimate the depreciation، لكن استعمل الطريقة اللي هي double declining balance depreciation. الامريكان بيحبوا الاختصارات، يقول لك DDBD. اول حاجة هنحسب depreciation percentage كستريت لاين، بس هنقول ايه؟ ان هناخد القيمة دي مش هنحسبها كفلوس، المرة هنحسبها برسنتج. فبنقول ان القيمة دي تمثل 100%. هستهلكهم في 5 سنين، هيبقى 100% على 5، يبقى الديبريشيشن برسنتج من التوتال 20%. اروح مدبل هذا الرقم، دبل ديز فاليو، هنقول 2 في 20% يساوي 40%. الخطوة الثالثة بقول ان القيمة الاولانية اللي هي بتاعة الاسيتس بيرشيز برايس، سعر الشراء كان $1000. قيمة الديبريشيشن هيكون ال 40% اللي انا جبتها من الخطوة رقم 2، 40% اضربها في ال1000 بقت 400. اجيب النت او البوك فاليو في نهاية السنة. البوك فاليو في نهاية السنة ابتدى ب1000، حصل له استهلاك ب400، يبقى القيمة في نهاية السنة ب600. يبقى الانيوال ديبريشيشن في السنة الأولانية بيساوي 40% في 600. الانيوال ديبريشيشن بعد كده باخد ال 600 دي بضربها في ال 40%، اجيب الرقم اللي هو ال 240. فانا حبيت ان انا اعمل جدول عشان يبقى اوضح شويه. كتبنا السنين 1 2 3 4 5. النت بوك فاليو البدايه بتاعته كانت 1000. الدي دي بي دي اللي 40%، انا ابتديت الخطوه الاولانيه جبنا 20% ضربتها في 2 بقت 40%. 40% من ال1000 بقت 400. بجيب البوك فاليو 600. باخد ال 600 دي اللي هي النت بوك فاليو اند اوف ذا يير، اللي هي نهايه العام الاول، هتبقى في بدايه العام الثاني، وبالتالي هذا الرقم هيجي كده 600. اروح ضربه فيه 40%، يبقى 40% في 600 240. اجيب نهايه السنه الجزء ده 240 اللي هو في خلال العام الثاني، وبالتالي اقول 600 ناقص 240 يساوي 360. 360 برضو نت بوك فاليو ات ذا اند اوف ذا يير، نهايه السنه الثانيه، فهتبتدي السنه الثالثه. اخد ال 360 واضربها في 40%، هتطلع $144. اجيب في نهايه السنه 360 ناقص ال 144 216. وصلنا ل 216. خد بالك بقى انه لو انا ضربت في ال 40% بقت العمليه ايه؟ عايزه موديفيكيشن، لان انت دلوقتي انت عندك السالفج 200. فكل اللي انت هتعمله هتقول عشان اوصل لل 200 اخصم بس $16، فوصلت لل 200 اللي هي السالفج، بس وصلت لها في نهايه
العام الرابع وبداية الخامس. خمسة بقى، السنة الخامسة دي خلاص انتهينا على كده، نو كالكوليشن لأن وصلت $200. عشان تعرف ان انت ماشي صح ولا لا، بتجيب السميشن بتاع الديبريشيشن لكل سنة، بتقول له 400 زائد ال 240 زائد ال 144 زائد ال 16 بيساوي 800. ال 800 من ال 1000 بتوصلك لل 200، يبقى قفلت الموضوع ووصلت لقيمة السالفج في نهاية السنة الرابعة. طب لو حبينا نرسم بشكل، معلش هو شكل شوية ملخبط لكن اهو محاولة للفهم. المحور الأفقي اللي هو التي بالسنين 1 2 3 4 5، وهنا البوك فاليو ابتدينا بال1000. لو انا تصورت ان انا جبت الميل بالخط المستقيم يبقى هوصل ال1000 بالخمسة. اذا ده 100% على 5 هيبقى ميل الخط ده 20%. لو انا دبلت البرسنتج وعملت 40%، فكأني عملت خط افتراضي كده في نص المسافة، بدل 5 ب 2.5 راح شدنا الخط ده. فأول حاجة ال 40% ده ال 100%، خدت منهم 40% اتبقى لي 60. فال 40% نزلت دروب ب 400 ادتني ال 600. خدت ال 600 دول اتبقى مني 60%، لو ضربت فيه 40% كأنه 24% من التوتال، فوصلت الرقم 360 ووصلت ل 216. وبعدين غصب عني لازم اقفل على ال 200، فرحت خصم ال 16 فوصلنا لل 200. فخدت الشكل الجزء من الكيرفيتشر اللي هو عامل ده بالمقارنة بالارقام المناظرة ليها في حالة الاستريت. في حالة الاستريت كنت تريد بال1000، وفي السنة الخامسة اللي هي نهاية اللي هي من السنة الرابعة للسنة الخامسة، بداية الخامسة، كنت وصلت ل 200 لل1000 شدنا خط، الفرق 800 قسمنا على كام دروب، ادي 1 2 3 4 5، فكانت الارقام هنا 840 680 520 360 200. يقابلها الرقم ده قدامه رقم 600، والرقم ده قدامه رقم 360، الرقم ال 520 يناظره 216، والسنة الرابعة 360 يناظرها 200، وال200 هتكمل بعد كده ان الخط ده يبقى مظبوط. مثال من الكتاب بس هو مظبطه ان الكيرف بتاعه يقفل على السالفج فاليو زي ما حضراتكم هتشوفوا. بيقول لك compute DDB depreciation schedule for the situation in example 11 12 2 و 11 3. الكوست اوف ذا اسيتس البي اللي هي عند تي بيساوي $900، الديبريشيبل لايف ان ييرز 5 سنين، والسالفج اللي هي نهاية عند لما تبقى خردة ب70. فاحنا قلنا 900 على الخمسة دي هتبقى 100%، على 5 سنين هتبقى السلوب اذا خدناها كستريت لاين يبقى 20%، ادبله هيبقى 40%، هو خدوا 2 على 5 ماشي. البداية بتاعتك كتب الير التايم 1 2 3 4 5 وابتدى ب 900، فقال لك 500 ال 900 او ال 40% في 900 بيساوي 360. يبقى السميشن لغايه دلوقتي 360 لان ده اول رقم مفيش حاجه قبليه. البوك فاليو زي ما اتفقنا اللي هي القيمه عند البدايه اللي هي 900 ناقص 360 دي 540. زي ما اتفقنا بناخد الرقم ده بنحطه هنا واضربه في ال 40% هيديني 216. السميشن بتاع الرقم ده زائد الرقم اللي فوقه بيديك السميشن 576. يرجع يخصم من اصل المبلغ اللي هو 900 ب 324، ياخد ال 324 يبتدي بيها هنا يروح ضاربها في ال 40% يديله 130، وال 130 هيجيب السميشن اللي هو الثلاث ارقام دول 360 وال 216 وال 130 يديني 706. ارجع اخصم من اصل المبلغ اللي هو 900 هديني 194. ال 194 تخش هنا تاني يبقى 194 في 2 على 5 اديني 78. السميشن لغايه دلوقتي مجموع الاربع ارقام 784. اخصم من الاصل ال 900 اديني 116. ال 116 تخش تاني في 40% اديني 46. 46 الاجمالي بتاعه 830.
هتنزل. بيقول لك ملاحظة ان الفاينل سالفج 70 was chosen to match the ending value of the double declining method. This does not normally happen. بيقول لك انه التقفيلة دي مش كل مرة بتحصل، لكن ظروف المسألة دي ان هي قفلت على ال70، لكن لو ما كانش الرقم ده وصل لل70، the double declining balance method would have had to be modified. One modification stops further depreciation once the book value comes to equal to the salvage value. زي ما شفنا حضراتكم في المثال الاولاني، انا وصلنا ل 216 لكن اقصى حاجه 200، فهخصم ال 16 واروح واقف على كده. ما تقدرش تعمل depreciation في مبالغ اقل من قيمه السالفج. انت بتوصل لقيمه السالفج اللي هو قيمه الاهلاك، الثمن عند الاهلاك، وبتوقف العمليه. وقال لك this prevents taking too much depreciation. The other modification would switch from declining balance depreciation to straight. This ensures taking enough depreciation. في النهاية بقى بنشوف الدياجرام. ابتدينا بال900 وبعدين نزلنا 360 وبعدين نزلنا ال216 فال130 فال78 لغاية ما ايه وال46 اللي هي تقاطعت هنا. طبعا هو في 70، فهي كيرف باين ان هو كيرف مش خط مستقيم زي الطريقة الاولانية. وعدد السنين 5 زي ما باين في التي، وهنا البوك فاليو 900، وهنا ما يقابله البوك فاليو بعد سنة وبعد سنتين. طبعا القيمة دي بتساوي بوك فاليو هنا بيساوي الاكيوميليشن تجميع 360 وال216 اضربهم في -1 واجمع على 900، وهكذا القيم زي ما حضراتكم شايفين. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.